السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برحب بحضراتكم وحلقة جديدة من خطين حمر، والحلقة رقم 97. حقيقة أنا اتأخرت عليكم في الحلقة دي، ولكن جايب لكم مجموعة من الفيديوهات اللي طبعا هنحللها مع بعض وهنتكلم فيها مع بعض، وأكيد هنبدأ بحبيبنا الكابتن أحمد بلال. من ناحية هنبارك له إن الراجل بقى مذيع قد الدنيا بعد رحيل أمير هشام عن قناة النهار، والراجل أصبح مذيع في قناة النهار. فمن ناحية نبارك له، ومن الناحية التانية نعلق ونشوف هل اختلف أحمد بلال الضيف عن أحمد بلال المذيع. تعالوا نسمع الكابتن أحمد بلال. قول يا كابتن أحمد. بالصدفه كده امبارح بتفرج كده على السوشيال ميديا، لقيت احمد حسن بيتكلم بيقول لك انتوا بتقتلوا حسام غالي ليه؟ عشان عنده راي، عشان بيقول كلمه حق. لا، ده لا راي. مع احترامي ليك يا كابتن احمد حسن، مع احترامي ليك، مع احترامي الشديد ليك، ده لا راي، تمام، ولا ده موقف. أمال إيه؟ يعني هو أما حسام غالي يطلع في بودكاست ويتسأل ويجاوب، ده اسمه ايه؟ ده مش رأي؟ امال ايه؟ يعني انا كان نفسي الكابتن احمد بلال وهو بيقول لنا ان اللي قاله حسام غالي ده مش رأي، يقول لنا ايه المصطلح اللي يعبر عن تصريحات حسام غالي. الراجل طالع بيقول وجهة نظره، بيقول كان في صراعات، كان في ضرب تحت الحزام، كان في اختيار لناس بناء على اهواء وبدون كفاءات، وانا لو بقيت رئيس نادي هعمل وهخلي. الراجل بيتكلم عن رأيه. فطبعا بالنسبة للكابتن بلال ده مش رأي. ايه تاني يا عشان بلبل؟ بس الامور تبقى واضحه وصريحه، لا ده راي ولا ده موقف. لو كنت انت شايف ان ده راي وده موقف، فده مش داخل جدران النادي الاهلي، امم دي مش داخل اركان النادي الاهلي. اه لا رايك ولا موقفك طالما انت دخلت النادي الاهلي، وده علم جاي. طالما انت دخلت النادي الاهلي، الحقيقه ان احمد بلال جه كحلها عماها الصراحه. طالما انت دخلت النادي الاهلي اقلع رايك بره. مفيش اراء هنا. هنا السمع والطاعه. كلنا هنا بنولي الكابتن محمود الخطيب، هذا الاله الذي لا يخطئ. فما تجيش بقى تقول لي راي. احنا عندنا راجل معصوم، معصوم من الخطا، ما بيغلطش. يجي حته حسام غالي عايز يقول رايه. هنا الخطيب يقول شمال، خطيب عليه السلام يقول شمال يبقى شمال، يمين يبقى يمين. انما انت هتقعد تقول لي رايك؟ لا، رايك ده هناك بره الاهلي. دخلت الاهلي رايك بره. هنا نعم وحاضر، السمع والطاعه. جيدا جيدا، وتعلم تمام العلم ان النادي الاهلي له قواعد، تمام، يبقى لازم تلتزم بيها. مفيش حاجه اسمها تقول لي ده رايي او ده موقفي. ده موقفي خلاص، يبقى تتنحى وتشوف لك مكان تاني. هتيجي تقول لي رايك هنا؟ انت هيلا عضو مجلس اداره، ده عضو مجلس اداره عايز تقول رايك؟ هي سايبه؟ احنا فين هنا؟ لا، عضو مجلس اداره على نفسك. اذا كان بيقولوا على اعضاء مجلس الاداره كده، امال لو واحد مش من بره يا سيدي، لو لاعب سابق ولا راجل عنده ارقام ولا راجل عنده تاريخ في النادي الاهلي ومش عضو مجلس اداره ولا حاجه، حب يقول رايه، هتعملوا فيه ايه؟ يا نهار اسود. اذا كان عضو مجلس الاداره اللي هو اصلا داخل عشان يقول رايه، يعني حسام غالي، والمفروض ان كل مجلس الاداره داخل النادي ده عشان يقعدوا كده على ترابيزه مجلس اداره. رايك ايه يا حسام؟ شمال. رايك ايه يا علان؟ يمين. رايك ايه يا فلان؟ شمال.
اذا كان عضو مجلس الاداره ممنوع انه يقول راي، فطبيعي اللي بيحصل مع مصطفى يونس ومجدي عبد الغني ده طبيعي. اذا كان عضو مجلس الاداره نفسه مالوش انه يقول رايه، هتطلع انت يا عم مصطفى يونس ايش تكون انت عشان تقول رايك؟ ولا هتطلع انت يا عم مجدي عبد الغني عشان تقول رايك؟ كمل يا بلبل. ده انت مبدع، ده انت على كرسي المذيع. والله ما تسيبها دي يا بلال، والله ما تسيبها، تزينها والله زينها. كمان رايك تحتفظ بيه لنفسك، اه مش على شاشات التلفزيون، مش على السوشيال ميديا. احنا اتعلمنا وتربينا كده، احنا كنا جوه النادي الاهلي لما بيحصل في اجتماع استحاله ده تخرج كلمه بره، اه اتربينا على كده. فمفيش واحد يطلع يسالي يقول لك ايه ده راجل عنده راي وراجل عنده موقف. لا، رايك وموقفك يبقى لصالح النادي، مش عكس النادي، مش ضد النادي. اه رايك وموقفك يبقى بناء على راي الاله. الاله قال يمين، رايك شمال، اوعى هتكفر. هتكفر بمبادئ وقيم النادي الاهلي. الهنا قال يمين، هتيجي انت يا حسام يا غالي تقول شمال؟ السمع والطاعه للامام المرشد محمود الخطيب. قال يمين يبقى يمين، السمع والطاعه. شمال يبقى شمال، سيادة المرشد محمود الخطيب. ايش فاهمك انت؟ انت مين انت عشان تفكر كده ويبقى لك رأي؟ نحترم رايك، نحترم قراراتك، وانت بره المجلس قول انت عايزه، انتقد زي ما انت عايز. احترم رأيك زي ما بيحترموا رأي مصطفى يونس كده. احترم كلامك زي برضه ما بيحترموا كلام مصطفى يونس ومجدي عبد الغني والناس دي. بس وانت بره قول رأيك وانت بره، عشان نطلع لجان جمال قرن عليك تنهشك. انما جوه وعايز تقول رأي ليه؟ ليه؟ القوالب نامت والانصاص قامت. انت مين عشان تقول رأيك انت؟ احنا يعني بننتقد حاجات كتيره جدا جدا سلبيه بتحصل داخل النادي الاهلي، ولكن انت كمسؤول ما ينفعش تقول لي رايي موقفي. لا، انت بتخرج عن النظام بتاع النادي، بتخرج عن السياسه بتاعت النادي، وانت عارف السياسه كويس. السمع والطاعة. انت بتخرج على فضيلة المرشد العام للنادي الاهلي، تخرج عن السمع والطاعة والعهد والمبادئ والقيم. قول رأيك وانت بره، وساعتها هنديك بالجزم. انما تقول رأيك وانت جوه، وانت عارف النظام كويس، فما حدش يطلع يقول لك ايه ده راجل صاحب موقف وصاحب راي. اوكي، انا بحب حسام جدا على فكره، جدا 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 جدا، وحسام من الناس اللي عندها شخصيه جميله جدا جدا جدا، ولكن بس على نفسه. بقى عندك شخصية جميلة على نفسك يا بره يا كلب. انا اعلم جيدا ان في امور تمام يعني ممكن حد يجبر انه يتكلم فيها، او حد مثلا يوزك انك تتكلم فيها، او حد يقول لك اتكلم خلاص انت كده كده ماشي فاتكلم نظرية المؤامرة بقى، ما انتوا عندكم نظرية المؤامرة اهو. فلفل الغرفة. فيها. الامر مش طبيعي. فالنهارده كباتن الكبار يعني استاذ كابتن احمد حسن اللي طلع اتكلم وبيساند بكل قوه موقف حسام غالي وبيساند راي حسام غالي، او حتى كابتن شريف اكرام اللي طلع النهارده بيقول لك انت بتقتلوا اي حد عنده شخصيه، او ان انتوا النهارده انتوا ضد كل واحد عنده شخصيه، وان انتوا عايزين كل الناس تقف كل الناس تقول تعظيم سلام، وان كل الناس تقول ولا الضالين امين، وان انتوا اي حد عنده قرار او عنده كلمه ما ده حقيقي. بتهاجموه لمجرد الهجوم. لا، احنا مش بنهاجم لمجرد. تخيل ان بلال هذا الضحل مش عاجبه كلام شريف اكرام. شريف اكرام اتكلم كلام، والله انا بقى الحسنه الوحيده اللي عملها اكرام انه ربى الواد ده، والله العظيم. حسنه الوحيده انه ربى شريف اكرام. ده عيل متربي وكلامه بمنتهى الاحترام والادب والعقلانيه. يجي بلال مش عاجبه كلام شريف اكرام. متخيل؟ انتوا متخيلين؟ وكل كلمه قالها شريف اكرام صح. قال انتوا بتلغوا الشخصيات، بس الاهلي عايز الشخصيات اللي زي بلال ده او شادي محمد او الاشكال دي.
يعني الواد ده لايق ان هو يبقى عضو مجلس اداره النادي الاهلي، ومش بعيد تلاقيه موجود. ليه؟ ماشي على مبدا السمع والطاعه، ملوش راي اساسا. يعني هو ماشي في الحياه، يعني تلاقي بلال ده ما بيقولش راي في بيته مثلا، يعني والله تلاقيه ما بيقول راي في بيته حتى. فهيروح يقعد زي الكرسي اللي هو قاعد عليه بلال بقى وشادي محمد واسامه حسني والكوادر الحلوه دي، اللي هو يقعد قول يا سيادة، قول يا فضيلتك، قول يا فضيله المرشد. ها يمين، ايوه يمين، اه والله ده احلى حاجه في الدنيا اليمين. إيه شمال، اه والله انا كنت بقول كده برضه، ده احنا لازم كلنا نمشي شمال. اللي هو كلام المرشد صح. انا لا عندي عقل ولا مخ ولا ليا راي، انا جاي معاكم كده. ايه ننسحب من قدام الزمالك؟ اعظم وافضل قرار هو الانسحاب من امام نادي الزمالك. ايه طب نكمل؟ افضل واعظم قرار يا سياده المرشد ان احنا نكمل والله ما ننسحب. طب نتعاقد مع امام عاشور بعد ما سبنا اعظم وافضل لاعب في مصر هو امام عاشور. طب ما نتعاقدش عشان سب هذه هي مبادئ النادي الاهلي، ولن نتعاقد مع هذا الامام عاشور. زي ما هم العينات دي عملوا جمهور. العينات دي عملوا جمهور. النهارده بيقول لك صالح سليم مش ناسينه، امام عاشور مش عايزينه. 3 ايام تعاقد الاهلي مع امام عاشور. علي صوت السرينه، امام عاشور في نادينا. هذه العقليات صنعت قطيع. ليه بنقول قطيع؟ لان هذه العقليات صنعت قطيع، مش كل جمهور النادي الاهلي، ولكن هناك قطاع كبير قطيع. الاهلي لا يخطئ، الاهلي صح، الخطيب منزل، الخطيب لا يخطئ، كل رأي بيقوله الخطيب صح. السمع، الطاعة، هذا ما وجدنا عليه آباءنا وأبناءنا وأجدادنا. ده ملخص لهذا النادي. الهجوم، احنا النادي الاهلي عنده سياسه واضحه. تمام، انت قبلت انك تخش جوه النادي الاهلي، وقبلت انك تخش جوه السياسات بتاعه النادي الاهلي، فلازم تلتزم بهذه السياسات. انت خلاص، انت بايعت، انت بايعت المرشد وقبلت سياسة السمع والطاعة. جاي النهارده تعترض؟ لا. لما فكره النهارده كل واحد يطلع يقول كلمتين اتقالوا جوه الغرف المغلقه يطلع يقولهم بره عارف. السوشيال ميديا او للاعلام، يبقى دي مش السياسه، لا. يبقى انت خرجت بره السباق، بره النطاق، بره السياسه بتاعت النادي الاهلي. يبقى اعتقد اللي يخرج بره السياسه يبقى ملوش مكان. مالكش مكان في هذه المنظومة، منظومة السمع والطاعة. مكتب الإرشاد اللي بعد حق مشروع لاي واحد في النادي ده الاهلي. وجع السيرة اهو. النسيب أسامة حسني عضو جمعيه عموميه انه يترشح لاي منصب. اه حق مشروع. عايز تترشح على منصب الرئاسه، عايز تترشح على منصب النائب، عايز تترشح على امين صندوق، عايز تبقى عضو، عايز تبقى عضو تحت السن. حق مشروع للجميع ومش مكفول على حد معين يعني. بس هو شرط بس ان يبقى حماك رئيس النادي، يعني هو حق مشروع بشرط ان يبقى حماك رئيس النادي عشان تعمل كل اللي نسيبه قال عليه ده كله. مين؟ حق الاشخاص. لكن النادي الاهلي ليه حق علينا احنا. النادي الاهلي ده خيره علينا، فضله علينا. فالنهارده لو انت لا، هو النادي الاهلي هنسيبه ملوش فضل عليك يا ابني، هو اللي ليه فضل عليك حماك اللي قعدك مهاجم رابع في الاهلي لمده تقريبا 10 سنين. يعني هل اسامه حسني ده عمره كان مهاجم الاهلي الاول؟ فضل طول عمره المهاجم الثالث يعني كان لما بيترقى يبقى الثالث او رابع، ثالث او رابع، ثالث او رابع. ومع ذلك قضى حياته كلها في النادي الاهلي قاعد على الدكه. حياة لاعب كرة كلها قاعد على الدكه. خلص الدكه من هنا، حماه خده من الدكه لقطاعات الناشئين. انزل يا والد، يلا اكاديميات بقى، مدارس كوره، قطاعات ناشئين بتاع، يلا. وطبعا القبض اللي هو عايزه، اللي يشاور عليه كل حاجه رايحه لبنته بقى، ما الخير كله رايح للبيت.
خلص من هنا قطاعات ناشئين وبتاع على القناه يا حبيبي. ايه الوجاهه دي يا ولا؟ يا دي يا اسامه الوجاهه دي؟ ايه الكاريزما والحضور؟ مذيع يا اخواتي. ايه الواد ده مولود مذيع. يلا على القناه يا حبيبي. بدأها الاول حبه محلل. واد مولود في ده محلل اداء، مولود محلل اداء الواد ده. ما جاش معاه. انا في بذره مذيع الواد ده، انا شايف فيه بذره مذيع، كاريزما الولد. خير حماكه يا خير حماكه حبيبي، مش خير الاهلي ولا حاجه. خير حماك، اشكر حماك يا حبيبي. الكلام اللي قاله كابتن حسام غالي، فانا مش معاه في وقت الكلام او وقت التصريح. خاصه ليه يا استاذ مهيب؟ ايوه. اولا مفيش انتخابات حاليه في النادي الاهلي. لا والله مفيش جمعيه عموميه مفيش والله انتخابات ولا جماعه. امال اللي جاي ده ايه؟ يا اسامه هي الكاريزما من السياكه يا حبيبي ان عندكم. حماك ما قالكش؟ هو الحاج ما قالكش؟ يا اسامه عندكم جمعيه عموميه يا حبيبي وفي انتخابات. امال هو لا تتنحى ليه وشغل جمال عبد الناصر ده بيعمله ليه حماك؟ يا ولا ما قعدتش معاه ولا ايه؟ ما تقابلتوش كده في الويك اند وقعدتوا انتوا والاسره كده وميلت عليه قلت له يا حماه يا حماه ايه الدنيا الليله ماشيه في ايه والنظام ايه؟ ولا ما تقابلتوش؟ عملت في النادي الاهلي دلوقتي. الفتره اللي جايه عندنا فتره مهمه جدا. هو في جمعيه عموميه من 19 يعني لسه مفيش حاجه اتعملت على ارض الواقع، يعني مفيش اي. مهم بيقول له في جماعه عموميه 19 يوم الجمعه. الجمعه الجايه. قال مفيش حاجه اتعملت على ارض الواقع. يعني التوقيت غلط. كان المفروض حسام غالي يطلع يتكلم قبل الجمعيه العموميه ب7 سم كده. يعني الجمعيه العموميه يوم الجمعه الساعه 9 الصبح، يطلع يعمل بودكاست مثلا الساعه 8 الا ربع 7 ونص، يعني قبل الجمعيه العموميه بسبعه. انا بتكلم دلوقتي قبلها باسبوع. ايه التهريج ده؟ ايه التهريج اللي بيعمله حسام غالي ده؟ طالع قبل الجمعيه العموميه باسبوع وقبل الانتخابات يتكلم؟ ده مش وقت. ده مش وقت. المفروض يتكلم وقت الانتخابات. ما حاجه ده وقت الانتخابات. ايوه بس لسه بدري على الجمعيه العموميه. فرد مهيب قال له ده يوم 19. الجمعيه العموميه 19 اللي جاي. ايوه ماشي بس يوم 19 يعني ما كان يطلع قبلها ب7 سم ولا حاجه يتكلم. انما دلوقتي حماك مبسوط منك قوي يا اسامه. يا دي يا اسامه حماك مبسوط منك قوي يا كاريزما. اللي بعد. والنهارده الذكرى الاسبوعيه بفوز وادي دجله على الزمالك، فتقدر تقول ايه عن الذكرى دي دلوقتي؟ يعني ده بقى العبط الاعلام. استاذه سهام صالح بتقدم مش اعلام. يعني الاستاذه سهام صالح ده بتقدمه اي حاجه تانية غير الاعلام. واقفه طبعا نفس الوقفه اياها، وبتحتفل بالذكرى الاسبوعيه لفوز وادي دجله على الزمالك. هذا هو العبط الهبل الاعلامي. وتيجي انت تتكلم يقول لك مش عارف ايه. ودي طبعا على اكبر قناه المتحده، قناه اون. سايبين الاستاذه سهام واقفه عماله بتقابل الضيوف وعماله بتلف وبتستعرض والشعر والايه والمش عايزه اتكلم واوضح بقى. وتلاقي الضيف قاعد لا هو مركز في الحلقه ولا مركز في اللي بيتقال ولا مركز في السؤال اساسا. والله ابراهيم نور الدين قاعد قدامها مركز في حاجه. والهقي والمقي والذكرى الاسبوعيه. اسبوعيه ايه؟ ذكرى اسبوعيه الفوز وادي دجله على الزمالك. العبط ده. والتاني ده يسمع الاخ محمد الشيخ. طبعا محمد الشيخ قاعد متمرهم اساسا، لا عارف ذكرى اسبوعيه ولا فاكر انه اتدرب مين اساسا. قول له الذكرى الاسبوعيه. بصراحه يعني جميل جدا، وبالذات ان هو اول فوز في تاريخ وادي دجله على الزمالك برضه. الواد متوتر والله متوتر. والله الواد متوتر ما عارف يتكلم. حاجه جميله يعني كلنا مبسوطين. انا مبسوط منها يعني. بس خليني اقول لك ان كنا مصدقين ده. كلنا مبسوطين والله كلنا مبسوطين وانا مبسوط والناس كلها مبسوطه بهذه الذكرى الاسبوعيه الجميله. هنحتفل بقى كل اسبوع ان شاء الله. كل يوم ايه والزمالك
خسر من وادي دجله يوم ايه؟ ناخده اجازه؟ ايه رايكم؟ دلوقتي مش عايزين نبالغ في الفرحه وكده لان الدوري لسه طويل. صح. لا دي مش مبالغه الصراحه في الفرحه، امال دي ايه؟ ده انت يا اسطى بتحتفل بالذكرى الاسبوعيه. امال لو هتبالغ هتحتفل كل يوم ولا؟ يا جدعان ايه العبط ده؟ ايه الهبل ده؟ لسه بدري جدا جدا. مفيش حاجه يعني واضحه يعني لغايه دلوقتي. امم امم اللي بعد قولوا ليه الانتخابات مره اخرى. في دايما علم الاداره بيديك القرار في الوقت التوقيت المناسب يعني. علم الاداره. علم الاداره ده علم اساسي. شوف بقى كابتن احمد سليمان بقى اما يكلمك بقى، اسمع بقى كابتن احمد سليمان بقى وهو بيتكلم عن علم الاداره. الواد اصل في الاداره ايه؟ فبيكلمنا بقى يعني خد العيش من خبازه بقى، ادي العيش لخبازه. اداره يعني احمد سليمان على طول اتكلم في علم الاداره، افضل متخصص في علم الاداره، واد ما شاء الله عليه في الاداره، حاجه مش لاك على الاخر. بيدرس في الحقوق يعني. علم الاداره بيدرس في الحقوق، عشان كده باين من ادارتك ان انت درست في حقوق. انا اعرف الاداره بتدرس في كليه تجاره، حقوق دي بقى والله ما حد في حقوق كده يشوق يقول لنا يعني كانوا بيدرسوا اداره ولا بيدرسوا قانون ولا بيدرسوا ايه، لان انا طبعا ده جهبذه دي. بس يبدو ان الاداره اللي الكابتن احمد درسها كانت في حقوق الصراحه. العلم ده درسه في كليه حقوق. جديد النادي الاهلي بتحمل مسؤوليته وقراره وانا راجل على الراس فيها. انا مختلف معاك طبعا في اللي انت قلت ان ده مش امبارح ومش اول. طب احنا عندنا النادي الاهلي عنده ماتش يوم الاحد. هل يوم الجمعه او فجر الجمعه؟ عندنا يا جماعه عشان بس حد ممكن يختلط عليه ان الكابتن احمد يعني بيقول احنا عندنا ماتش يوم الاحد، ان عضو مجلس اداره نادي الزمالك. يا جماعه الكابتن احمد سليمان اهلاوي، عشان يعني سيبك من ان هو عضو مجلس اداره نادي الزمالك، راجل اهلاوي بيقول عندنا ماتش يوم الاحد. الناس عنده كاهلاوي يعني، وراجل اهلاوي اصلا، فبيقول عندنا ماتش يوم الاحد. مختلف معايا في ايه؟ انا بقول انت ان قلت ان اعتذار الموضوع كابتن الاعتذار هو والقعده. واخد القرار بقاله فتره. طيب تمام. بدليل ان هو قعد مع كل، يعني انا عملت تليفونات خلال الساعات الاخيره، قعد مع كل الناس اللي في النادي بصوره مكثفه، وتحس ان هو بيقفل ملفات موجوده يا كابتن طارق. النادي الاهلي نادي كبير، ما ينفعش في اثناء موسم او في وقت معين. بس انا برضه في الاداره ممكن اكون تعرضت لضغوط، بس يبقى في وقت معين مش هقدر اسيب نادي الزمالك واجري او اسيب نادي الزمالك وامشي الا لو كابتن اقران زي ما قال فعلا الناحيه الصحيه شيء اساسي جدا. طب ما انت سبت الزمالك ومشيت يا مرتضى، يا علم يا علم. جدا في نجم زي محمود الخطيب ايقونه للكره المصريه والعالم العربي كله، تاريخ صوره في ان هو انتماء اهلاوي لكن تاريخ طبعا كابتن الخطيب ايقونه وتاريخ في ناديكو اللي هو النادي الاهلي، يعني الراجل بيتشرف انه الخطيب اسطورته واسطوره ناديه النادي الاهلي. وانا مستغرب من الهجوم على الكابتن احمد سليمان، مش عارف ليه الناس وجمهور الزمالك، هو راجل اهلاوي يا جماعه. هي الغلطه اصلا ان هو يبقى موجود في مجلس اداره نادي الزمالك. فانا بنصحه حتى يعني في انتخابات اهو، لان انت مش هيبقى ليك مكان في نادي الزمالك تاني، ففي انتخابات اهو اتكل على الله، يلا جهز، يلا شوف انت هتروح في قائمه ياسين منصور ولا مين، وهو تبقى بتمثل ناديك النادي الاهلي. منتخب مصر كان ليه تقل وقدر يعني. لكن التايمنج غريب مرتبط بمشاكل في دايما المشاكل في انديه الاسرار او الاوضاع ما تبقاش علني يعني. في اداري خد النصيحه بقى. قال لك الاسرار بقى بتاعت الانديه ما ينفعش على الهوا، يعني ما ينفعش يبقى انا عضو مجلس اداره وابقى قاعد ضيف في برنامج عمال اطلع اسرار، ما ينفعش الكلام ده. خدوا النصايح من الناس دي علم الاداره، ده علم ماشي على الارض. ده راجل بيقبض
راتب يا كابتن طارق ما يقدر، المفروض ما يطلعش اسرار النادي، أيوة. لكن برضه اما بكون عضو مجلس اداره زي كده. طب بتبص شفت احمد حلمي في زكي شان اما قال له انت بتبص لي زي كده ما بتطلعش اسرار النادي زي كده. مفروض يعني ما حدش يطلع خالص اسرارنا دي خالص، لا يروح بقى يقول لمهيبة على اسرار ولا بتاع ولا يقول للكام العيل بتوع اللجان بتوعه على الفيس على الاسرار ويطلعوا، لا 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 زي كده سر يطلع. هو ده علم الاداره اللي احنا درسناه في كليه الحقوق. ما يجيش اثناء اللي بعده الامام عاشور والرغي الكتير على تمديد عقده اللي باقي فيه 3 سنين، يعني انا سنة رايي إيه؟ الا نستهلك انفسنا وعلاقات اللعيبه بالجماهير وبالنادي في هذا الامر الذي لا طائل منه، واللي عايز يجدد على راسنا من فوق وهيتدلع معنويا وادبيا وبطولات وفلوس. اما مساله الفلوس اللي ملهاش معنى وملهاش تفسير انسى يا عم. لا يا عدلي، لا يا عدلي ما اسمحلكش. يعني هي هتيجي على ارمط؟ يعني انتوا تروحوا الفلوس اللي ملهاش معنى لزيزو تدوه 160 مليون وتريزيجيه تدوله 70 80 مليون والشناوي 70 80 مليون ومحمد علي بن رمضان بتاع 70 80 مليون واشرف بن شرقي 70 80 مليون، وتيجي على ارمط تقول لي الفلوس اللي ملهاش معنى؟ لا يا عدلي، ولا انسى يا عمرو ولا انسى يا حسام. يعني هي هتيجي على الواد امام ولا عشان من السنبلاوين يعني؟ لا، انا ما اسمحلكش. والكلام يبقى باحترام يا عدلي على امام عاشور ابننا. اي حد هيلط الواد ده تحريه. كل واحد اتصرف عليه جاب فلوسه اكتر، العمليه بقت كده. خلاص وافقوا له انه يمشي، وافقوا ان هو يمشي، انما بالطريقه دي يا عدلي لا 1000 مين هيقف لك. وانت تفتح الخزاين لزيزو وبيزو وفيزو وتيجي على الواد امام احسن لاعب في مصر وتقول لي انسى يا عمرو والباب يفوت جمل والكلام ده ما اسمحلكش. اللي بعده لا، انا الكلمه الاخيره اللي هقولها يعني اوعى تفتكر ان لو محمود الخطيب ساب مجلس اداره النادي الاهلي هيقع. اوعى تفتكر دي. لا هو وقع يا اكرامي من قبل ما يسيب. يا اكرامي ده جاب ظرفها يا اكرامي. يا اكرامي يا جدعان بطلوا زيطه بقى، بطلوا زيطه بقى يا عم اكرامي. يقول لك يحسسك بقى يعني ان الخطيب السنه اللي فاتت مقطع البطولات واخد 6 من 6 ولا 7 من 7 وفي كاس العالم للانديه كسر الدنيا وطلع ثالث عالم ولا رابع عالم ويطلع السيتي. ده مرمطون مصر وافريقيا وكاس العالم للانديه السنه اللي فاتت. هذا اللقب بامتياز يعني. اوعوا الاهلي وقع والخطيب مشي عشان الاهلي وقع والخطيب مشي من الاخر بقى عشان الحكم بتاع المحكمه الرياضيه الدوليه اللي هيسحب لقب الدوري اللي الخطيب سبب فيه. اللي الخطيب سبب فيه. فهو مشي عشان اما القرار يجي يبقى هو مش موجود. سيبوه يا جماعه، ده عيان، ده تعبان، محدش يهاجمه. على ما القطيع ينسى وتلاقيه نازل في الانتخابات في شهر 11. ده اللي هيحصل. لا اسمعني بس. بتوجه كلامك ده لمين يا كابتن؟ بتكلم لطارق ليه بتهجم عليه؟ بلاش. اوعى تفتكر. لا مش هفتكر. لا عمري ما هفتكر. النادي الاهلي غني برجاله. اللي عمل محمود الخطيب هيعمل كده. واحنا قلنا غير وهنوصل لمرحله برضو ان احنا زي ما احنا كنادي اهلي عشان نكون متفقين. يا عيني اكرامي بيحاول يراضيهم بقدر الامكان وهم كده. اوعى تفكر ان ده هيشفع لك يا اكرامي. راميينك ورموا ابنك وهيرموا التخين. اوعى تفكر يا حبيبي دفاعك هيضيف حاجة ولا هيهز فيهم حاجة. كفاية تطبيل يا اكرام، كفاية تطبيل يا حبيبي. اللي حمل النادي الاهلي، اللي حمل محمود الخطيب
هيعمل والاهلي مش الاهلي وقع خلاص. الاهلي وقع، جاب ظرافها، جاب لاعب بيديله 160 مليون عشان يطلع لسان. ده اللي انتوا ما تقدروش تقولوه، ده اللي انتوا ما تقدروش تتكلموا فيه. عشان يطلع لسانه خرب الدنيا، خرب اوضه اللبس وخرب الفرقه ودمر الفرقه وزرع فتنه وخابور في الفرقه مش هيتحل غير اما الفرقه دي تتصفى. خربها وقعد على تلها اكرامي، وبعد ما خربها خلع. قال تستنوا ان الاهلي يقع، وقع خلاص. ال14 في الدوري بكل النجوم دي وبكل الاسماء وبكل الملايين اللي اتصرفت. صرف ملايين مش عارف هو هيجيبها منين، وسابها وخلع ولبسك. وانت طالع تقول لي مش هيقع الاهلي، مش هيقع. ما واقع خلاص يا حبيبي. السلام عليكم.